السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا ويا رب تكونوا بخير. آه طبعا. شفنا في الاخر الاحداث اللي فاتت ان اي حد عايز يقول اي حاجه او يبقى ترند، يطلع يقول حاجه عكس الناس او عكس المتوقع خالص من ناس كبيره وناس بقالها كتير في المجال وفي الاعلام الرياضي، وناس كانت نجوم يعني على حد علمي. يعني انا ما عاصرتهاش الناس دي، ولكن حديثنا النهارده عن النجم او الكابتن جمال عبد الحميد. يا كابتن جمال، هو انت لو ما سكتش هيقولوا اللي ما سكتش اهو يعني. او يعني لو طلعت وقلت ان اللي حصل من جمهور الزمالك في ماتش سيراميكا غلط، وان ما ينفعش حد يسب لاعب باهله بزوجته، يذكر اسم زوجته والكلام ده. طب ما احنا، انت لو قلت ده احنا هنطلع نقول كابتن جمال عبد الحميد بيشجب او بيندد باللي حصل، او بيقول ان الكلام اللي حصل ده ما ينفعش. هنقول ده. احنا زي ما احنا بنقول الحاجات الوحشه اللي ما تنفعش تحصل، احنا برضو بنقول الحلو. يعني تعليقات وتصريحات الناس والكباتن احنا بنطلع نقولها عادي يعني، وبالذات لما تطلع من حد يعني المفروض ان هو نجم كبير او حد يعني يعتقد ان هو ده. فطبعا الاهلي طبعا على طول للجنه الانديه بيبعت شكوى، ولجنه او رابطه الانديه بتعمل ايه؟ عقوبه على نادي الزمالك ب 100,000 جنيه. يا فرحتي، هو كده كده الزمالك ما بيدفعش فلوس، كده كده الزمالك عليه ديون وعليه دنيا، وعادي كأن شيئا لم يكن. ايه اللي حصل؟ عادي يعني 100,000 ايه؟ يعني 100,000 الزمالك عليه مليار ولا اكتر من مليار جنيه لاتحاد الكوره وللفيفا وللاعبين والوكلاء اللاعبين والقواضي اللي مرفوعه دي كلها والضرايب وبتاع وكذا حاجه يعني. فانا مش فاهم بصراحه يعني. من من كام سنه فاتوا كان برضو جمهور الاهلي طلع غلط في شيكابالا والاهلي اتغرم 20,000 جنيه واتمنع جمهور حوالي، مش فاكر ساعتها 20,000 برضو ولا كام ألف متفرج من حضور الثلاث ماتشات متتالية. ليه ده ما يحصلش؟ منع الجمهور هو الحل. يعني احنا لو كل الغلط غلط، يعني لو احنا كجمهور اهلي كل من الجماهير في المدرجات شتمت او سبت لعيب، جمهور الاهلي طبعا مش هيرضى بده. ولو اللجنه او رابطه الانديه او لجنه الانضباط ايا كان منع جمهور الاهلي او جزء من جمهور الاهلي ان هو يحضر ماتشات، محدش هيقول حاجه لان ده غلط. هو احنا ليه دايما، يعني ليه دايما هنفضل ماشيين ورا الغلط، او ليه دايما بنحب الغلط؟ يعني لما انا اطلع انا راجل يعني كبير وراجل يعني المفروض فاهم وراجل اسمي راجل، واطلع اقول فيها ايه لما الجمهور يهتف باسم مراتي عشان بيحبوها، او فيها ايه؟ اللي حصل ده شيء طبيعي لان زيزو مثلا باع او خان جمهور الزمالك او الكلام ده. هو لا باع ولا خان، هو راجل انتوا مش عارفين نادي مش عارف يجدد له، مش هيلعب لكم ببلاش كابتن. او يا جمهور الزمالك، هو الراجل مش هيلعب لكم ببلاش. الراجل عنده مسؤوليات وعنده التزامات وشايف الناس والدنيا حواليه، وشايف زمايله اللي راحوا قبليه زي امام وكهربا وقبليه مؤمن زكريا وكذا لعيب راحوا، وياسر ابراهيم وهنعد كتير بس مش يعني مش هنلحق نذكر كل ده، راحوا قبليه. لان الناحيه التانيه مرتبات في مواعيدها واعلى رواتب وبطولات واعلانات وشهره وكل حاجه، والعالم كله بيعرفك. انت مش مشهور على المستوى المحلي بس عشان بتلعب في دوري او كاس، ولا مستوى قاري بتلعب في افريقيا او كونفدراليه. لا، انت مشهور على مستوى العالم. انت نادي بتلعب في كاس عالم، نادي بتاخد بطولات او ميداليات في كاس العالم، او ليك ترتيب وليك تصنيف وليك اسمك حوالين العالم. فراجل شايف ده في الناحيه التانيه وعنده ليه فلوس. الراجل ليه 82 ولا ليه 80 مليون جنيه عند النادي عندكم، والنادي مش عايز يجدد له او ما عندوش قدره ان هو يجدد له. فبالتالي لقى فرصه ان هو يا اما يحترف يا اما هيفضل وسط اهله وهياخد برضه اللي هو عايزه، زائد بطولات زائد شهره زائد كل الحاجات دي، زائد لعب في كاس عالم زائد حاجات كتير قوي.
فاي حد مكانه هيعمل ده واكتر كمان. فما اسمهاش خيانه، فيها ان ظروف النادي اللي انا فيه او النادي اللي انا لعبت له كام سنه ومحتاج وعايز ان انا العب له كذا سنه كمان، مش قادر يجدد لي ويلبي لي طلباتي، مش هلعب انا ببلاش. هو لعيب الكوره دوت يا جماعه، انا واحد من الناس لما اخلف ويبقى عندي ولد ده هلعبه الكوره مش عشان بس ان انا بحب الكوره وكلمه، برضه في جزء مادي. احنا شايفين الدنيا عامله ازاي، في جزء مادي الواحد بيبص له اكيد طبعا. الكوره دلوقتي بقت مستقبل، شفنا صلاح عامل ازاي، شفنا مرموش، شفنا تريزيجيه عامل ازاي. فانا بصراحه مش عارف بصراحه، والنادي الاهلي طبعا مش هيسكت عن العقوبه. يعني ايه بقى ان انا 100000 جنيه وبس؟ الكلام ده لو اتكرر تاني الاهلي مش هيسكت وهيرفع عليه على النادي. وانا شفت يعني زيزو ووالده هيتقدموا بشكوى وهيرفعوا عليها ممكن على النادي بسبب حوار اليافطه اللي نزلوها وداسوا عليها برجليهم وبصقوا عليها والحاجات دي كلها. ايه كل ده؟ ايه كل ده يا جدعان؟ يا جماعه دي كوره يعني. والجمهور يعني انا ما بحبش برضو الجمهور ينساق ورا كل حاجه وحشه وغلط. احنا يا جماعه عايزين دي كوره، احنا بنحب بعض، احنا عايزين نحفل بالادب، نتريق بالادب. انت يعني زيزو يبقى تعالى اما زيزو يغلط في حاجه ولا يبقى بيلعب قدامك ويخفق في مباراه او ايا كان، يبقى اهتف يا سيدي ضده بالادب برضه، يبقى في انتقاد بالادب، ما يبقاش فيه سباب وشتيمه واجي واذكر اهل بيته والحاجات دي. لان ده عيب يا جماعه، ده مش اخلاقنا ودي مش اسلوبنا وده مش اللي احنا عايزينه في المدرجات. فانا عتابي برضو على الناس المسؤوله المنظمين للبطوله ان حاجه زي كده، والله والله لو للاهلي والجمهور اتمنع، مش هقول لك بقى ماتشين ولا لا، الجامعه اتمنع 5 ماتشات، انا مش هقول لا، انا عادي، انا هبقى مبسوط لان ده غلط والغلط واحد والمبادئ ما بتتجزأش. هو الغلط واحد، الراجل غلطان. اللي طلع قال الكلام دوت، ما ينفعش ان انا امشي ورا الغلط عشان ابقى ترند. فما علينا يعني، مش هنطول كتير في الموضوع. يعني كابتن خطيب لو اتدخل في الموضوع هيكبر مننا ومش يعني مش عارف ممكن يوصل لحد فين. اتمنى ان ده ما يتكررش تاني يعني عندنا في الملاعب بتاعتنا. نروح بقى للنادي الاهلي والشناوي. يعني يا جماعه الشناوي حارس كبير جدا، والشناوي يعني فاكرين لما كان عندنا شريف اكرامي؟ فاكرين لما كان عندنا احمد عادل عبد المنعم؟ انا عايز بس الجماهير تفتكر ان الشناوي جه وبقاله سنين، بنتكلم في 9 سنين كده من دلوقتي، يمكن من 2016 2015، يعني بقول 10 سنين. 10 سنين يا جماعه احنا مش ما عندناش حرمان حراسه المرمى، او ان احنا ما عندناش اللي احنا كنا عايشينه ايام شريف اكرامي واحمد عادل عبد المنعم. مع احترامي ليهم حراس جامدين جدا بس ما كانوش ينفعوا النادي الاهلي خالص بربع جنيه يعني. بس فالشناوي جه سد بقى الفراغ ده. يعني الشناوي جه اثبت نفسه في ولعب على ما اتذكر يعني بطوله افريقيا والحضري اتصاب، فهو لعب برضه كاس العالم نفس القصه. تالي كاس العالم لما الحضري اتصاب ولعب، وبعديها 2018 يعني فمن بعديها الشناوي رقم واحد في افريقيا كلها. يا ريت الجماهير ما تنساش حاجه زي كده. الشناوي جه كل الحراس في حته وهو بقى في حته تانيه، كان بيصد تصديات خرافيه، كان بينقذ اخطاء الدفاع بطريقه كبيره جدا. فاحنا مش عايزين ننكر ده، احنا كجمهور اهلي احنا بنقيم الاداء بتاع اللعيبه وكل حاجه، ولكن مش ما نجيش على حد. المفروض ده تاريخ، والتاريخ هيذكر ان 10 سنين في النادي الاهلي كان عندنا حارس زي شريف اكرامي وحارس زي احمد عادل عبد المنعم و... وكان في ابو السعود وكان في كذا حد، يعني كذا حد كان موجود. فما جاش سد الفراغ دوت من بعد الحضري غير الشناوي. يعني احنا لما نيجي نذكر التاريخ هنقول كان عندنا حارس عظيم جدا اسمه الحضري، طبعا وبعنا برضو سافر وهرب، ومن بعديه بقى الشناوي. يعني جه في سد الفراغ بتاع حراسة المرمى ده هو الشناوي، مش في الاهلي بس، برضه في منتخب مصر هو الحارس رقم واحد في منتخب مصر.
فاحنا مش عايزين ننسى الكلام ده، مش عشان ماتش او كوره او حاجه هبله في ماتش ودي او ايا كان، حتى لو في ماتش رسمي وغلط احنا مش هننكر بقى الخير اللي هو عمله او الحاجه الحلوه اللي هو عملها. يعني لا، احنا مش هنعمل ده. زي كولر برضه ما اخفق في اخر سنه ليه، ما هو قبليها جاب لنا بطولات. موسيماني نفس القصه برضه، كان اخفق في اخر موسم ليه وخسرنا افريقيا من الوداد، بس الراجل جاب لنا بطولات افريقيا بعد ما عشنا كام سنه، 6 سنين ولا 7 سنين بطوله ما بتخشش عندنا. فاحنا مش هننسى ده. احنا مش هنبقى زي الجماهير التانية او مش هنبقى زي الفرق التانية ان احنا ننسى او ننكر الخير او الحاجه الخير اللي احنا عايشين فيه في فتره ما عشنا في عمر مع الراجل ده الشناوي ده. احنا مش قلقانين من حراسه المرمى. حراس كتير وكبيره جدا وبتغلط عادي، ايه المشكله؟ دورنا ان احنا بقى ندعم، ودورنا ان احنا نقوي، ودورنا ان احنا نقوم بعد الغلط علشان يفضل الشناوي هو رقم واحد، ومن بعديه شوبير طبعا موجود وقت ما الشناوي يتصاب. وهو ده بقى اللي انا عايز اقوله لكم، او النفسيه اللي الشناوي كان الناس هو قاعد في الاحتياطي بتاع الماتش اللي فات بتاع مودرن سبورت، نفسيته انا كان نفسي انا اكون موجود، لان اي حد كان فضل في مكانه لفتره كبيره وفجاه لقى نفسه قاعد دكه، فهو شايف لا انا قادر ان انا اقف. فانا هي دي النفسيه، ان انا قاعد. نفسيه الشناوي بتقول اللي هو نفسه جوه بقى بيقول ايه، انا المفروض اقف بما ان انا حارس رقم واحد، وبما ان انا قادر ان انا اقف واحرس واحمي الشباك الاهلي، اقف في الماتشات والعب. ولما اتصاب او لما يكون في ماتش يستاهل ان شوبير يقف مفيش مشكله، او بطوله زي كاس الرابطه او كاس مصر او السوبر الافريقي، لو لينا سوبر افريقي يلعب شوبير مفيش مشكله. هو ده الصح. جوزيه كان بيعمل كده مثلا، مش في حراسه المرمى، بتكلم بشكل عام كان بيعمل ده. بيجي مثلا في بطولات بيديها للعيبه صغيره، للعيبه لسه طالعه، للعيبه اللي هي عشان برضو ايه الواحد ما يجيش على الراجل اللي شايلني طول السنين او في ماتشات مهمه واريحه، فبيدي للعيبه التانيه. فكان المفروض ده يحصل، مش ناوي يبدا الماتش ده وبعد كده بقى وسط الدوري في ماتشات مثلا ابقى اما اشوف بقى بقيه الفرق مستواها عامل ازاي. فلما يقابل الفرق ديت ويستاهل ان شوبير هو اللي يقف واوقفه فيها مفيش مشكله، عادي خالص. كنا بنقول شوبير يقف في ماتشات كاس العالم، بس كنا بنقول ماتش وماتش. الماتش الاول ده في اي حاجه لازم الشناوي في اي حاجه. فده بالنسبه للشناوي وبالنسبه لحراسه المرمى في النادي الاهلي. بالنسبه بقى للتشكيل، احنا عندنا طبعا القائمه بتاعت اللعيبه. طبعا يعني حراسه المرمى الشناوي وشوبير. خط الدفاع ياسين مرعي واشرف داري وشكري وهاني واحمد رمضان بيكام بيعود وكريم نيدفيد. كان طبعا بيكام مش موجود الماتش اللي فات. خط الوسط اليو ديانج ومحمد علي بن رمضان واحمد نبيل كوكا واحمد رضا ومحمد مجدي قفشه واحمد سيد زيزو وطاهر محمد طاهر وتريزيجيه وحسين الشحات واشرف بن شرقي. خط الهجوم طبعا شريف وجراديشار. بالنسبه للتشكيل يعني برضه هكرر واعيدها المره المليون. ناس كتير طلعت قالت بعد الماتش اللي فات انا عندي ازاي 5 محترفين، واحد منهم بيلعب واربعه قاعدين دكه والناس بتقبض بالدولار ومش عارف ايه والكلام دوت. هي حقيقه فعلا، انا عندي واحد زي اشرف داري، واحد زي بن شرقي، واحد زي اليو ديانج. احنا قلنا اليو ديانج ده يتحط في نص الملعب وابني عليه الفرقه. افضل اقولها كتير لحد اخر الدوري، لحد اما الراجل ده يا اما هو يعمل كده يا اما يمشي. ديانج ده يا جدعان يتحط في نص الملعب وتبني عليه بقيه التشكيل. غير كده انا الراجل ده انا مستغربه بصراحه، انا مش شايف منه حاجه لحد دلوقتي. واللي يقول لي احنا لسه ما شفناهوش، لا احنا شفناه. احنا الراجل جه في موقف صعب في كاس العالم، ولكن احنا بنقيم دايما كان كل النقاد والمحللين بتوع زمان الناس الكبيره كابتن فتحي سند والاستكاوي والناس دي ما كنا بنتفرج عليهم كان يقول لك ايه، احنا ندي المدرب 10 ماتشات ونشوفه ونقيمه بعد 10 ماتشات. الراجل ده لعب 10 ماتشات معانا، 3 ماتشات في كاس العالم و5 ماتشات وديين ولا 6 وماتش رسمي في الدوري.
فانا شايف الراجل في كام حاجه كده مش عجباني، يعني الراجل مخطوط تقريبا، بيعك، مش ثابت على التشكيل، محتار، يعني كذا حاجه اهو، كذا حاجه شايفها في الراجل دوت. طبعا وناس طلعت برضو قالوا ان الراجل ده اكاديمي، فلو هو فعلا كده وما يعرفش يدير، يبقى مدير فني للاعيبه كبيره وفرقه كبيره زي النادي الاهلي، يبقى من احسن. انا هشوف الماتش الجاي هيعمل ايه، هديله كمان ماتشين ثلاثه كمان في الدوري واشوف هيعمل ايه، عشان برضه ما يبقاش الحكم ظالم. وبعد كده الراجل ده اقنعني وقدر ان هو يبقى هو شبه النادي الاهلي وماشي على وجهه النادي الاهلي، تمام. مش كده يبقى ايه، يفتح الله ونجيب من بدايتها كده بسم الله الرحمن الرحيم. احنا عندنا بطولات كتير هنلعب، وافريقيا وبتاع ومش عارف ايه، عايزين ناخد افريقيا وكده ونروح كاس العالم او الانتر كونتيننتال وناخدها ونوصل فيها لحته بعيده غير المره اللي فاتت. فاحنا من بدايتها كده الراجل ده لو مش هيظبط التشكيله، يبقى ثابت على تشكيله ثابته ونشوف منه بصمه حقيقيه، يبقى ايه، يفتح الله من البدايه. ما يبقاش عندي ديانج وعندي اشرف داري وبن شرقي وعندي كل دول وجراديشار وقعدهم دكه، واشوف في التشكيل محمد مجدي قفشه بيبدا رسمي او اساسي، واشوف هاني بيبدا برضه اساسي، وانا عندي بره في كريم فؤاد، واشوف طاهر بيبقى حل وهو ما يعني ما مش مقنع برضه. حاجه غريبه بصراحه. احنا شفنا الناس دي يا جدعان اقل كمان من الناس دي، مع احترامي طبعا لكل اللعيبه برضه. مع عماد النحاس 6 ماتشات تك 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 احنا كسبنا 18 نقطه، انت لو اتعادلت منهم ماتش خدتش الدوري. فست ماتشات عماد النحاس، كابتن عماد النحاس خد الدوري بس بالفرقه اللي كانت موجوده. فاحنا ما نجيش في دوري في ماتش زي ده في البدايه كده ونتعادل بالطريقه دي وما بنلعبش كوره. مفيش حلول، مفيش حلول فرديه، مفيش حلول من المدرب، مفيش تغيير في التشكيل وان انا افكك الدفاعات اللي الفرقه عاملاها. ده مع مع احترامي ليهم، دي فرقه مصريه يعني يعني زي اي فرقه. انا مش بلاعب بورتو ولا بلاعب ريال مدريد يا جدعان. فبكره احنا عندنا ماتش مع فاركو بكره، هنشوف ان شاء الله ايه اللي هيتم. وانا نفسي التشكيل يبقى زي ما احنا كلنا بنتمنى، بنقعد كل ماتش نقول نفس الكلام ونطلع نتوقع التشكيل ونطلع نتوقع النتيجه، وفي الاخر ما بنلاقيش الكلام ده. بقى يبقى تتكل على الله، لو ما لقيناش بقى منك تتكل على الله ونشوف كابتن عماد النحاس. في حراسه المرمى طبعا محمد الشناوي طبعا. خط الدفاع بقى المره دي نجيب يعني بيكام واشرف داري، شوف التوليفه دي هتبقى عامله ازاي. احمد رمضان بيكام بيلعب لقدام وراجل بيطلع بالكره لقدام وبيعمل اوفرلاب بين الخطوط والكلام دوت، واشرف داري في الكرات العرضيه او اي فاول او اي حاجه الراجل هيطلع يجيب لك الكره من فوق. فعايزين نشوف التوليفه دي. الشمال محمد شكري وكريم فؤاد باك يمين. خط الويست ديانج طبعا لا غنى عنه، محمد علي بن رمضان وتريزيجيه. عايزين نشوف بقى، نفسي اشوف التشكيله دي. وعلى الجناب، على الجناحات قصدي، تريزيجيه جناح قصدي اللهم صل على النبي، يبقى بن شرقي مكان تريزيجيه المره دي. يعني بن شرقي جناح شمال، وعلى اليمين جناح يمين زيزو. نشوف بقى التشكيله دي، وقدام محمد شريف زي ما احنا، مفيش مشكله خالص. وما عنديش مشكله برضو ان انت لما تكون الدنيا مش يعني متقفله قوي، نزل جراديشار مع محمد شريف عادي. اسحب اي حد من خط الوسط ونزل، او اسحب تريزيجيه ونزل جراديشار. يعني عندك حلول، عندك لعيبه كتير، عندك لعيبه كبيره تقدر تعمل ده. نفسي اشوف ده. طبعا بيستبعد مصطفى العش ومحمد سيحة الحارس وياسر ابراهيم بقرار فني برضو، يعني ليه وجهة نظر. مش هنفضل، انا من وجهة نظري مش هنفضل نجرب كل ماتش لحد ما نولف تشكيلة نلعب بيها بقية الدوري. انا المفروض اي لعيب عندي، كل اللعيبه اللي عندي، اي تشكيله هحطه واي لعيبه هتنزل تنزل تكسر الدنيا. انا عندي
دوري، وعندي كاس الرابطه، وعندي كاس مصر، وعندي دوري ابطال افريقيا. انا عندي 4 بطولات. انا عندي المفروض لازم يبقى في 4 فرق، 4 طرق لعب، 4 تشكيلات. احط التشكيل اللي احطه واللعيبه اللي احطها تنزل تأدي تاكل الدنيا وتكسر الدنيا. انا ما عملتش كل الصفقات دي عشان في الاخر اتعادل مع مودرن سبورت والعب وحش وما اجيش. فربنا يكرم ان شاء الله بكره. اتوقع النتيجه ان شاء الله تبقى 2-0 بكره الاهلي او 3-0. احنا فاركو وكنا غالبينهم 6 في اخر ماتش في الدوري الموسم اللي فات. كانت نفسنا مفتوحه. اتمنى اشوف بقى ايه بكره هنعمل ايه، يعني ان شاء الله نكسب باذن الله. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس ولايك وشير على قد ما تقدروا، بحيث ان المحتوى بتاعي يظهر لكل الناس والقناه تكبر ان شاء الله بيكم زي ما قلنا. اشوفكم دايما على خير يا رب، والسلام عليكم.